السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ مزيان؟ هانيين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا مع الصحيحه؟ الاحوال طيبة والعواشر مبروكه وبالصحه والسلامة باش كتمناو يا ربي. سمحوا لي في الاول، راني ما عاد ولا دارت لي بالخبا. بغيت نشارك معكم واحد الخبيزات. غندير واحد الخبيزات بحال البساطل، وغنديرهم عاوتاني طويلين هكا بحال القنينطات. هذه هي العجينة ديالي، انا كنحني على ركابيه. عرفتي الا ما بردش الجن، هانتوما الا ما بردش الغدايد فيها راني بحالي ما درت والو. ها الماكينة ها هي، ولكن كنرد فيها غير شي شويه بحال دابا كتسمي، كندير لهم غير ال goûter وصافي. هذاك اللي كنرد انايا في الماكينه. اما هكا تبارك الله خربي، خصني راه غير كيبان لكم هكا راه خربي ديال العجينه. بغيت نعجنها بيديا، كنتسنى على ركابي وفي الارض، تقولوش زعما شي حاجة في الارض. ها انتم ركابيه، شوفوا الفوطه رجلي. سمحوا لي راني ما بينتش وجهي لحقاش مزروبه ومضغوطه، عرفتي خصني باش نسالي دغيا، يعني رانا غنوجد الغدا للدراري، عاد باقي لي راك عارفين نجمع البيوت، دير هادي دير هادي، يعني بزاف ديال الحوايج. انا درت العجينة هنايا، درت ال force والفينو، درت شوية شي معلقه ونص ديال سنيده. انا الخميره ما كنديرش فيها حتى كنجي نورق ديك الخبزات، عاد كندير لهم سميتو، عاد كندير شوية ديال الخميره في الزيت. خير هكا كتغلبي عليها وكتمشي غير بالقياس، خير ما كتفيض لك، كتولي بحال كيجي بحال المخمر. يعني الزيت فيها الخميره رائعة الصراحه، الله لا الملاوي ولا لاي حاجة كتجي زويونه. يلا خليكم معايا ما تمشيو فين حتى نوليو ان شاء الله الحشوه وديك الشيء، وهانتوما معايا. انا رجعت لكم البنات. هذه البصله انا قلت لها جيبي لي الحمراء باش كتزكى شوية، ديك البيضة ما كتزكاش. هذه مقلة اللي غندير فيها الحشوه ديال اما لادا، المهم بحال بحال، هذه وحده وهذه وحده. وحده غندير فيها لادا وحده غندير فيها الكفتة وخيزو ديك هذا خيزو صافي. ما القرعة ما كايناش الصراحة الله. انا غنزيدها شوية ديال الثومه وغنزيدها هاد الفلفله هذه اللي كندير في هاد المورصويات هادو، خليتها دابت شوية. هي انا راه مشى عليا الحال، ديت غير الدجاج هنا كيتفور كسكاس. الشعرية ها هي، انا هاد الشعرية غندير من لها لديك سميتو ديك المقالي بجوج، لحقاش بجوج بهم كنشغلهم، غير وحده اللادان وحده الكفتة كندير بهم بجوج، وغندير بهم شوية. تبارك الله طنجره كبيرة، درت هنا جوج باكيات ونص كبارين ديال الشعرية ديال الروز. غادي باقي دابا نقشر الثومه، غادي ندير الربيع وغنفرق، غندير شوية في الكسكاس نشرملو مزيان، غنديرو مع ديك الدجاج الدراري الغدا، وشوية غادي عاوتاني غنفرقو في المقادير ديال سميتو الحشوه ديال اللي غندير بديك الخبيزات. يلا خليكم معايا. يلا ها نتوما هذه الحشوه ديال dinde، هذه ديال خيزوت الخضار وديال الكفتة. كنشوف انا فراي ديال الكفتة. هانتوما انا بديت كنورق، هو غيشد لي غير ريان، غيشد لي شد ريان هكا، شد يدك هكا ويدك هكا، غير بيد وحده ما لقيتش، غير شد بجوج يديك، شد بجوج يديك. انا كندير وحده في وحده. هانتوما كنديرهم كبارين باش بلا ما ها كانت عندي غير يد وحده، غير بوحدي بعد جا من المدرسة. كنديرهم هكا، غندير معكم غير هادي غنورقها عاوتاني. انا كندير جوج وحده في وحده. كنت كنديرهم صغار، ولكن غير كان هكا كبيرة كتقطعيها بالنعوره ديال، كتقطعيها على قياسك. هذه انا غنخليها هكا. يلا خليكم معايا تنبدا ان شاء الله ندير ديك القنينطات وندير هذا ديك بحال البسيطلات، ديك الخبيزات. خليكم معايا. صافي، جا ريان دابا كيصورني. انا غادي القنينطه كندير لها غير هكا، ها نتوما كتجي مورقه، هذه وحده في وحده كتجي مورقه. ها نتوما كندير لها هكا، كتشدوا هاد القنيتات هادو كديروا لهم هكا باش كتجي مورقه. هانتوما كندير لها غير هكا، وهادي باش ما عندي نطول عليكم الفيديو. وهادي كندهن هادي بالزيت، هادي ديال نوتيلا، كندير لها هكا لحقاش قربت نكمل الحشوه ديال هذا. هادي ديال la dinde، ها كيجيو كي البسيطلات صغيورين عامرين، كيجيو زويونين. فهمتي؟ الا كانت شي زيادة في العجينة غليظة غادي تحيدوها، ما كانتش غير غتبركوا عليها هكا. هانتوما حاولوا كيفاش غير بحال الورقة. هانتوما ها البسيطله، ها البشطيله ياك ريان، ها البشطيله ها انت خيتي البسطيله. صافي، انا باش بلا ما نطول عليكم الفيديو، انا كانت يدي بوحدي ما لقيتش كيفاش ندير. دابا عاد جا ريان هو كيصورني. القنينطات انا كنديرهم هكا، دابا نصورهم معاكم. ها هما، هي هادي، ها هي كتجي كيما درتي لها، عرفتي؟ غير كور كتجي فنه والله العظيم الا كتجي زويونه بالله. وهذه بحال شكل هذه كتحمقني انايا، هذه كلهم غندوزهم هكا. يلا خليكم معايا حتى نسالي ان شاء الله باش بلا ما نطول عليكم بالفيديو وانتم معايا. ها انتم البنات الخبيزات، ها انتم ما شاء الله جاو كي البسيطلات نيش. شوف ها هشاشين، وهادو الطوالين ها هما. انتم تبارك الله بلاطو راه فيه تقريبا 200 وحده، هنايا وقيلا شي 100، شي 100 هنايا ولا 110. تبارك الله راه الخير والبركة. نتمنى من هذا الفيديو يكون عجبكم، يكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وما تنساوناش من اللايكات ديالكم. وشكرا لكم بزاف البنات، كنبغيكم بزاف بزاف. Les compétences pour lancer ton business et gagner de l'argent depuis ton ordi. En fait, les gens n'ont pas la force mentale pour faire ça pendant 2 à 3 ans. Aujourd'hui, years later. كندير السوجه في البيض باش كيجيو كيعطيو ديك الحموره. يلا البنات بسلامه عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.